السلام عليكم. الآن حنا كنتواجدوا معقل شباط بنسودة. هنايا انطلقت المسيرة السياسية ديال أمين العام لحزب الاستقلال حاليا السيد حميد شباط. راه القوة ديالو هي هذه. تحية للناس ديال بنسودة. سمحوا لي راه ما بصراحة كنت بغيت ندوز نشوفكم، ولكن راه نظرا لضيق الوقت وكانت زيارة خفيفة. ان شاء الله مرة اخرى نرجعوا وندوز نشوفكم واحد بواحد. لان مرحبا بكم، وراني كندير ال direct وراك عارف انسان شوية الظروف ما كتساعدش، الموضوع حساس. انت غادي ودير ال direct ويديك على جيبك. تحياتي للناس ديال بنسودة. ياك السي هنا هذا هو المعقل ديال السيد شباط، ياك القهوة ديالو هي هذيك راه فين. يلاه فينكم ناس بنسودة، الناس ديال فاس. ها انتم هذا هو ال rond-point ديال بنسودة. بنسودة تطورات يا صاحبي، ما بقاتش كيما شحال هادي، ولات مدينة اخرى نمر بزاف كاع، surtout les magasins والبني والاقامات. ايه الصحيح بغيتو كاوكاو، ها انتم كاوكاو. voilà هذيك هي الكافي راه فين هي، ولكن ولات وقيله دايرين فيها شي magasin ولا شي حاجة. هذه هي بنسودة، هي هذه. voilà اورونج دابا هي اللي ولات شاده ميديتيل. شوف واش كيوصلكم الصوت والصورة الاخوان؟ كيوصلكم الصوت والصورة؟ وقيلا ال débit ضعيف، ال connexion ضعيف. ياك ها une minute. المهم ماشي مشكل، مع ال connexion ضعيفة قالك خاصني دقيقة عاد يعلم عباد الله بانني en direct. اورونج دايرة هنا واحد الكاميون باش الاشهار وكل شيء واضح ياك. واخا خويا الزخنيني تبارك الله عليك، مرحبا بك معنا في بنسودة. déjà اورونج راني اورونج الله يحفظك. اورونج دايرة خبله هنايا يا خوتي. ها انتم كيطلعوا الناس اللي بغا يشري شي كارطه ولا شي حاجة. Bon week-end, merci, bon week-end également frère. Mourad, merci Mourad. الله يحفظك خويا. المهم هذه كانت واحد الاطلاله باش غادي نسلم على الناس بنسودة باش ما ننساوهمش. ان شاء الله نعاودو ندير واحد direct اخر من منطقة اخرى ان شاء الله. خليكم معنا دائما، ما تنساوناش بال commentaire وبال j'aime ديالكم وبال partage الا بغيتو. يلا غادي نقطع وغادي نقول لكم تهلاو في راسكم. À la prochaine et bon week-end à tout le monde.